النهاردة هنقول لكم قصة خيالية ومن تأليفي. يلا نبدأ في القصة. كان في بنت بتتمشى، فظهر لها شاب في قد عمرها وشبهها قوي، وكان أبيض جدا جدا، يعني مش طبيعي قوي. فهي خافت وروحت بيتها. فهي بعدين نامت. بعدين وهي نايمة حست ان في حد في اوضتها. بعدين لما فتحت لقت نفس الشاب. بعدين هي خافت وسألته انت مين؟ بعدين قال لها انت مش فاكراني؟ فهي قالت له لا، بس انت شبه ازاي؟ وفي الوقت ده دخلت مامتها. فالشاب قال لها انا اخوكي، وهي ما صدقتش وقعدت تضحك بتقول اخويا مات وهو صغير، ازاي يعني؟ وحكت لها مامتها ان ده اخوها فعلا، وهو انتقل لعالم مصاصين الدماء، وهم اصلا مصاصين الدماء بس كانوا بيخبوا لهم بشرتهم، وكانوا كل ما تنام البنت كانوا بيصبغوا بشرتها يعني للون العادي اللي احنا متعودين عليه. فبعدين هي حضرته في الوقت ده لانها وحشته جدا. فهي بقى قال الشاب ييجوا هي ومامتها يمسكوا كتفه. بعدين اول ما مسكوا كتفه قال لهم غمضوا. بعدين اما غمضوا وفتحوا لقوا نفسهم في عالم مصاصين الدماء وعاشوا حياة سعيدة. هي دي بس القصة، وهنحكي لكم قصة جديدة. والقصة بتتكلم عن كان في بنت في بيت اخوها، كان متجوز اخوها الكبير، فكان متجوز. فمراته كانت حاقدة عليها وما بتحبهاش هي ولا اخوها. فهي مفهماه عشان هي ما بتخلفش ان هو لا اللي ما بيخلفش يعني اللي ما بيجيبش يعني. في يوم قالت لأخوها عشان هي في نفس مستوى أخو جزء عارفين مرات أخوها. أخوها بقى كان عايز يتجوز البنت. فالبنت أول ما سمعت كده ورفضت، فأخوها كان جابرها على الجوازة. ويوم الفرح هربت راحت فين؟ ما علينا، مش هقول اسم المحافظة لأن أنا نسيتها. بعدين هربت ليه؟ بعدين كانت واقفة على الشط، فهي بقى لقت واحد بيعكسها. فهي اجت تهرب، لكن هو كان أسرع منها ووقف قدامها. فهي لما كده كان في إزازة كانت في جيبها، يعني إزازة عصير، إزاز. بعدين قامت جايباها من جيبها، بعدين قامت عاملها في راسه. بعدين هي بتجري وقعت في عظم شاب تاني. فهو قال ما قالهاش حاجة. بعدين في واحد صوره. بعدين هي دخلت الأوضة بتاعتها لأنها كانت في فندق. بعدين اليوم التاني كانت رجالة الراجل ده كانوا بيدوروا عليها. فهي بقى كانت أول ما دخلت كانت في مشوار. أول ما دخلت الشقة لقيت رجالته. بعدين هي معرفتش تتصرف ايه واستسلمت. وفي الوقت ده اجى الشاب وانقذها، مش الشاب اللي بعتين رجالته عشان يخطفوها. فالراجل اللي وقعت في حضنه اخدها عنده عشان يحميها. وبعدين صحت تاني يوم لقت نفسها في أوضة فخمة جدا. فهي قالت تبص
لا كانت لونها اسود. فهي بقى استغربت وطلعت لقت نفس الشاب اللي هي وقعت في حضنه. قالت له انا عايزه اخرج من هنا. قال لها لا، كل الرجال اللي انتي بتاعت الراجل اللي انتي ضربتيه بيدوروا عليكي. فبرضو قعدت تزن على دماغه لعند ما راحت الشقة تاني وحصل لها نفس الموقف. بعدين هو انقذها تاني ونفس الحاجة، وقال لها في الوقت ده يعني عاجبك كل ده. بعدين قال لها جهزي نفسك وحاجاتك. قالت له ليه؟ بعدين قال لها زعل لها وقال لها انتي، قال لها ما ينفعش تقولي لي كده. بعدين اخدها وطلعوا السطح، وكان في طيارة مستنياه ويسافروا لإيطاليا، وراحوا لبيته الاسود في اسود اللي كان مخيف جدا. فهي ما كانتش حابة السواد ده، فطلبت منه أوضة بيضة يعني. فأنا عايزة أختصر لكم. فهم بقى اتجوزوا. فهم بقى كان معاهم، فكان مساعده في 2 مساعدينه اللي هم في راجلين كانوا بيساعدوه، واتجوز واحد اتجوز صاحبة البنت اللي هي دي. بعدين التاني اتجوز برضه صاحبتها أو هي جارتها. بعدين عاشوا حياة سعيدة، وهي والراجل خلفوا بنت وولد بس هما مش توأم. والعيال الناس التانية اللي كانوا معاها اللي اتجوزوا دول خلفوا برضو. كل واحد من عيالهم اتجوزوا اللي بيحبوا، يعني اتجوزوا يعني ده اتجوز ده وكده. وكده خلصت القصة التانية وبس. في مرة كان راجل خطف بنت اللي كان بينه وبينه عداوة، لأن الراجل اللي خطف يعني الراجل التاني اللي له بنت خطفها، بعدين قتلها وقطع صباعها. بعدين غلف وندى على الحرات بتاعته وقالوا غلفوه في هدية كده، وقالوا له العنوان اللي يودي فيه الطلبية. وبعدين راحوا عايزين يتأكدوا انه نفس العنوان، فاتصلوا بيه وقالوا له هي شقة كذا، قالهم بعدين ثانية. بعدين هما رنوا الجرس، بعدين هو فتح الباب وتفاجئ ان في بوكس كده متغلف بطريقة حلوة. فهو اتحمس، وكمان كان مستغرب ان بنته لحد الان ما رجعتش، وكان معاه سفرها انها تيجي الساعة 1 بالليل امبارح يعني. فهو طنش بقى وقال يمكن البتاع السفر بكرة وانا مش واخد بالي، اللي هو اليوم الجديد اللي هو اتبعتله فيه البوكس. فهو فتح البوكس وقال دي هدية مني ليك وقال اسم الراجل. فهو شاف صباع وكان عارف الصباع ده كويس ان بنته كانت مهووسة يعني باللون بينك، فكان بتحط كتير على طلاق اظافر يعني على البينك. وكان في ورقة تانية وقالت له ان دي بنتك. بعدين هو عيط كده. بس القصة خلصت كل القصص. اتمنى القصة تكون عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.